السلام عليكم التلاميذ ديال الأولى إعدادي. بالنسبة للفيزيك هذا الفيديو ديال الدرس الثاني اللي غنهضرو فيه على لي زيتا فيزيك دو لا ماتيير اي سي بروبريتي. دونك الحالات الفيزيائية للمادة ومميزاتها ولا لي بروبريتي ديالها. دونك بالنسبة للعنوان لي زيتا هي الحالات الفيزيائية دو لا ماتيير. إلا سولناكم شناهي لا ماتيير خصنا نكونو عارفين التعريف ديالها. Donc, بالنسبة للنوسيون de la matière, c'est tout ce qui nous entoure et tout ce qui existe dans l'univers. هي أي حاجة محيطة بنا ولا كتواجد في l'univers ديالنا، في العالم ديالنا. دونك كنلقاو لا ماتيير واللي هي المادة sur trois états physiques. هو الدرس ديال اليوم ثلاثة د الحالات. كاينين ثلاثة د الحالات ديال المادة واللي هما كاينة ليطا سوليد كما كتشوفوا في هاد التصويره. بالنسبه للماء مثلا كاين ليطا سوليد كما هاد الكلاصي هذا، كاين ليطا ليكيد لو ديال هاد البحيره، وكاين لو نياج هذا ليطا غازو. سي بون. دونك الا بغينا نعطيو دي ديفينيسيون بور سي تخوا زيتا. دونك بور ليطا فيزيك سوليد هي اكزومبل ديالها كوم لو بوا الخشب، لو فير الحديد، ولو سابل الرمل. حتى الرمل راه ايطا فيزيك سوليد. سي بون. دونك ليطا فيزيك الثانية هي ليطا فيزيك ليكيد كوم كوا كوم لو الماء، لولي الحليب، الويل الزيت ولا الكول. وبالنسبة للحالة الفيزيائية الثالثة ولا هي ليطا فيزيك غازو بالنسبة للغازات، تا هما راهم حالة فيزيائية بحالاش كوم لاغ، لو ديوكسيد دو كربون و لو ديوكسيجين اللي كنتنفسو. لاغ هو الهواء. دونك هادو هما الحالات الفيزيائية بثلاثة ديال المادة. سي بون. دونك كما قلنا غنتعرفو على لي بروبريتي ديال كل وحدة. نبداو بلي بروبريتي فيزيك دي سوليد. الا وديت هادشي غندير واحد ليكسبيريونس. دونك هذا لو كور ندير واحد ليكسبيريونس. باغ اكزومبل اون ديسبوز ان مورسو دو سكر، ندير واحد المورسو ديال السكر، واحد الكونتيتي ديال لا بودر دو سكر هي مسحوق السكر في واحد في دي ريسيبيون باش نعرفو لا فورم كيفاش كتكون. باغ اكزومبل في الحالة الأولى درنا ان سكر دان سول بلوك، هو واحد سول بلوك درناه في واحد الريسيبيون. كما كنشوفو لو سوليد ne prend pas la forme de verre. C'est un solide compact. تنقولو عليه compact يعني مدمج. بالنسبة للحالة الأخرى هي السوليد prend la forme du verre، يعني كياخد الشكل ديال داك الريسيبيون وكتكون تنسميوه سوليد ديفيزي. صافي مقسم كيتسمى سوليد ديفيزي ولا نون كومباكت. هادو هما المميزات ديال السوليد، لي بروبريتي د السوليد. دونك كوم كونكلوزيون نقدروا نقولوا بلي المورسو دو سكر fermé de grains de petite dimension. On dit donc que la poudre de sucre est un corps solide. نقولوا عليه بلي واحد الجسم صلب نون كومباكت. صافي نقولوا عليه نون كومباكت حيت دوك لي غران ما مجموعينش. الا رجعنا هنا نشوفوا دوك لي غران راه ما مجموعينش، راه علاش كالحبات بحال الصابل بحال الرمله. دونك راه نون كومباكت ولا ديفيزي. نديرو دابا واحد الطابلو باش تعرفوا على المميزات ديال السوليد. دونك هذا كوم ريزومي. بالنسبه لي سوليد كومباكت، لي بروبريتي فيزيك ديالهم هو انه تيتكون ان سول بلوك اون اون فورم بروبر، عندهم واحد الشكل معين ولا معروف، اون ان فوليوم كونستانت، عندهم واحد الحجم محدد ولا ثابت. دونك اي اون بو لي سيزي افيك لي دوا، نقدروا ناخذوه بالاصابع ديالنا. هذا بالنسبه لي سوليد كومباكت. بحال ان بول ولا ان كايي ولا ان كرايون اكسيتيرا. بالنسبه لي سوليد نون كومباكت، لي بروبريتي فيزيك ديالهم هما فورم دو غران و فراجمون تري بوتيت. دونك كيتكونوا من حبات صغار ولا دي فراجمون تري بوتيت. نون با اون فورم بروبر، ما عندهمش واحد الشكل معين معروف. دونك كياخدو الشكل ديال الريسيبيون اللي هما فيه. ils prennent la forme du récipient dans laquelle elles sont placées. ou les propriétés الأخرى
on peut l'utiliser avec les doigts. Donc on ne peut pas. Là, on ne peut pas. On ne peut pas utiliser avec les doigts. Donc نزيدوها هنايا. هذه on ne peut pas. C'est bon. هنايا on ne peut pas. ما نقدروش ناخدوه بالاصابع ديالنا كوم كوا كوم لا فارين الكافي مولي ولا لا سيل الملح. دونك باسو ماتنون بروبريتي فيزيك دي ليكيد بالنسبه للسوائل. شنو هما لي بروبريتي ديالهم المميزات الفيزيائيه ديال السوائل. دونك نديرو اوسي ان اكسبيريونس. باغ اكزومبل خدنا ان بيشير فيه الماء هذا كيتسمى ان بيشير. هاد الكاس ديال الاختبار كيتسمى لو بيشير. باغ اكزومبل هاد البيشير دو بلوس اون بلوس انكليني اللي كنا كنميلوه. كيفاش كتشوفوا لا سيرفاس لا سيرفاس ديال لو كيفاش كتكون كيفاش دايره هنايا ولا هنا ولا حتى هنا. دونك كيفاش كتبقى كيفاش دايره ديك لا سيرفاس مكسكيز كنلاحظوا بلي ديك لا سيرفاس كتبقى بلون اي بارابور لداك لو سول اللي محطوط عليه كيفاش داير. كون انكليني كون انكلين هاد البيشير بارابور لهاد السول هذا على محطوطين كيفاش داير لا سيرفاس دلو مع لو سول اللي محطوط عليه. دونك كنلاحظوا بلي راهم انكليني ياك لاحظوا بلي راهم عموديين اولا متوازيين. دونك راهم متوازيين لاحظوا بلي راهم انكليني اي بقات لا سيرفاس دو اوريزونتال افقيه ومتوازيه مع لو سول مع هاد الارض هادي اللي محطوط عليه. صافي سي بون. دونك في ليكسبيريونس بالنسبه لي زوبسيرفاسيون ديالنا قلنا ان ليكيد نو بو با تيتر سيزي اونتر لي دوا ما نقدروش ناخدوه بيدينا. الليكيد n'a pas de forme propre ما عندوش واحد الشكل معين و تياخد لا فورم دو ريسيبيون qui le contient. صافي. دونك اي لا سيرفاس ليبر داك السطح الحر دان ليكيد و غوبو ولا غوبا اي بلون اي هوريزونتال تيبقى افقي و كي داير قلنا هوريزونتال افقي و بلون هي مسطح. صافي. واخا كنميلو داك الكاس ولا داك البيشير تيبقى هوريزونتال. هادو هما لي بروبريتي بالنسبه للليكيد. نقدروا نقولوا عاوتاني ان ليكيد سيكول سي ان فلويد تنسميوه ان فلويد واحد المائع. دونك باسو ماتنون لي بروبريتي فيزيك دي غاز. بالنسبه لي غاز الحاله كتختلف. دونك هنايا كيما كتشوفوا نديروا واحد ليكسبيريونس الاولانيه. دونك ناخذ هنايا واحد ليكوي ياك اولا كنسميوها سيرانج. دابا ديك سيرانج كيكون في وسطها الهواء كنبوشونيو هاد لاصوغتي كنسدوها ياك كيكون فوق هنايا الهواء وكنضغطو كما كنلاحظوا بلي كيكون هنايا واحد الضغط. داك الهواء اللي تيكون هنا ليغ كتوقع عليه واحد الكومبريسيون. وهذه من المميزات ولا من لي بروبريتي ديال لي غاز. الا خدينا واحد سيرانج وضغطنا من واحد الجانب وسدينا لا سورتي غنلاحظوا بلا داك الهواء كيتضغط. دونك هذه من المميزات ديال الهواء هو انه قابل للضغط. صافي كومبريسيبل. بالنسبه للتجربه الاخرى اللي عندنا هنا ليغ في واحد البوتاي وعندنا ان غاز غو في لوطخ بوتاي فارقينهم ولا سيباري بواحد لا بلاك دو فير. من بعد راه حيدنا لا بلاك دو فير سي لا بلاك دو فير ايون لوفي تلاحظوا بلي داك الغاز تي بروباغا دون لوطخ بوتاي كينتشر. سي بون. دونك الخاصيه اللي كاينه هنا هي لا بروباغاسيون الانتشار ديال داك الغاز ما يبقاش بلاصتو. الا لقى شي فوليوم فين غادي يتحرك راه غادي يتحرك فيه. دونك كوم كونكلوزيون
كنقولو بلي ان غاز n'a pas de forme propre ما عندوش واحد الشكل محدد ولا معين. il prend la forme du récipient qui le contient كياخد الشكل ديال الإناء اللي هو فيه. و ان غاز ne peut pas être saisi avec les doigts كيما كتعرفوا ما نقدروش نشد واحد الغاز بيدينا. دونك ان غاز سيكول حتى هو كيتمدد ولا كيمشي ما كيبقاش بلاصتو. دونك كنقولوا سي ان فلويد مائع. ان غاز اوكيب توت ليسباس كي لوي اوفير تياخد اي اسباس اللي لقى فين يتحرك صافي. دونك باغ اكزومبل باش نفرقوا ما بين لي زيتا سوليد ليكيد و غازو دونك ندوزو لواحد ليكزرسيس دابليكاسيون. باغ اكزومبل لو سيل هنايا هادي عطيتها لكم. لو سيل سي ان ايتا كي داير دونك راه مكتوبه تمايا سوليد وحاله صلبه سي بون. باغ اكزومبل الا قلت لكم اون فونيتر واحد النافذه واش هادي سوليد صلب ولا ليكيد ولا غاز. دونك لا فونيتر سي ان ايتا سوليد. باغ اكزومبل الا قلت لكم لا فابور دو لا فابور دو كي داير بخار الماء كي داير واش سائل ولا غاز ولا صلب. دونك بالنسبه لبخار الماء راه ايتا غازو سي بون. والحاله الاخيره باغ اكزومبل الا قلت لكم لو لي الحليب كي داير تري بيان. دونك لو لي سي دو ليتا ليكيد الحاله السائله. ولكن ممكن يطرى ليه شونجمون. باغ اكزومبل الا شدينا لو لي درناه في الكونجيلاتور راه غيدوز من ليطا ليكيد ليطا سوليد سي بون. دونك خصنا نكونوا عارفين كيفاش نفرقوا بيناتهم على حساب التمرين. هكا غيكون تسالى هذا الفيديو هذا. دونك نكملوا في الفيديوهات الجايين الدرس الثالث. au revoir.